يا الله. يا سبحانه. مساء النور، وش راكم؟ ندير لكم live خفيف ظريف، ما حاش نطول. ديروا لنا maximum de partage، كثروا لنا les j'aime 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 j'aime. الله يسترنا، مازال ما كملتش. imagine شوفوا واش طاح لي، مازال ما نفذتش. يا اختي عين وخرجت فيا، مازال ما درت والو. شوفوا شوفوا واش تكسر لي. كانت دايرة الطابله لولو، الكرسي كانت مطلعته الفوق، رحت نهبط الكرسي لقيت روحي طرطقت الدنيا. الله يسترنا يا ربي، عينو خرجت، الله يسترنا، جات في الطبسي. والله غير راني مريضه في حاله، والله العظيم ماشي في حاله، mais راني حكمتني bronchite، راني كارثة. صحة واش راكي؟ يسلمك اختي، راني مريضه. البارح النفس ما قدرتش ننفست، جوزت كيما يقولوا، جوزت ليلة سوداء. شفتوا واش تكسر لي؟ يسلمك اختي. رحت درت شعري، رحت قطعت شعري. bon كانت تجارة ما خليتهاش تجبد لي بزاف وكاع، قلت لها ديري لي fluffy برك هكذاك، ومن بعد كي نغسلونا وكاع يتيك رحت درت la couleur، تهليت في روحي، قلت bien sûr هادي على زينك، je suis belle, tu peux pas dire le contraire. وحده شابه ما تقدريش تقولي لها مزعوقه تكسر الشر. الله يعطيك الرضا اختي. لولو كانت شاطرة اليوم. شرب ال sirop تاعي، راني غير ال sirop. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الله العظيم تبسي مسكين، en plus لي جابهولي جاري هاد التبسي، خرجت به تختوخه، راهو طاطق. اختي ما فهمتش، غير ما رجعتوليش يا طوني. en plus لولو سيقت الارض، راحت سيقت الارض، حطيته فوق الكرسي، رحت نهبط الكرسي طاح. نحط اليد ومن بعد نلمو. توخت زي عندي واحد الربعه منهم، يعني يحبوا هذا. يحبوا راح. راني مريضه، سكتوا. شوفوا ديت معايا ماكله، رحت شريت، رحت درت مانيكور، درت بيديكور، رحت ندير شعري، قلت ندي معايا ماكله باش ناكلها عند الحفافه. ديت معايا غير chicken burger، والله ما نسيتو، كيما شريتو كيما خليتو. عيطت لي قالت لي، نقول لكم علاه ما كليتوش. عيطت لي قالت لي ماما راني درت شطيطه دجاج. تيمو هاك هاك، والف كل ما ندخل نجيب له حاجة، راه مكذب كيفاش ما جبت له والو. Take this one. What is it? روح غسل يديك، روح غسل يديك. وشوفوا واش دارت. هاد le gâteau دائما نقولها ما ديريهش كاش نهار، بزاف خفيف. قلنا دارتو لتيمو، دارت له glaçage هايل تاع بالقارص. شوفوا كيفاش طيباتو. نعرفها كي تجبد هاد ال moule معناتها دارت فيه حاجه. alors شوفوا دارت هاد le gâteau، اقطن. هاي كانت شاطرة يومين وهي خدامه، اليوم قعدت دارت لي هاد واش راكم ضلوا تسقسوا عليا فاودو فاو. حق الله ماشي كنت مريضه البارح، مريض mais والله غير ارتحت شوية من السوشيال ميديا. L'image كنت تشوفوها مليح ولا هي floue؟ Floue اي floue ولا راهي مليحة؟ سلام فازو على سلامتك حبيبتي. انت تجيكم في بالكم لو كنت جيتو تاخدو كلامي en sérieux، قلت لكم بلي ما كانش حاجة تحبسني على les lives à part ربي يدي امانتو. لو كان جيتو تعرفوا فازو تاع الصح عمركم ما تجيكم في بالكم بلي ما نزيدش نبان هكذاك برك. قلت لكم انا مستحيل، واعوذ بالله من كلمة انا، مستحيل نحبس السوشيال ميديا حتى ربي يدي امانتو. Voilà. تمضي الايام، خلي ايامك تمضي. حنا الايام تاعنا كي تمضي تمضي بالفعل. Oh là là داليمو، merci pour les étoiles. Coucou salut. ناكل الوسمه ديالي، طولش معاكم parce que من الصباح وانا ندير عفايس، لازم نربح زوج بواحد. عمري ما ندير حاجة بلا ما يبارك فيك اختي. وانتي راهو سكتو برك، راني والو من 9 تاع الصباح. رحت درت manucure pédicure، ضربت 2 سوايع. رحت عند الحفافه ضربت 3 سوايع. هذا وين دخلت للدار شوية بال. بصحتك يسلمك عمري. شهيت شوفلا غدوه ان شاء الله نديرو. واش من طبسين نحط لولو كي تجوز على الكوزينة فيها كل خير، بصح تحط لي كلش. لولو كي تجوز على الكوزينة فيها كل خير يا اختي، بصح تحط لي كل حاجة ماشي في بلاصتها. ما ديك الريحة. هادو كاع جبدتيهم لولو، مانيش مآمنة. واش طيبنا؟ طيبنا السفرجل. تاني نحس l'image شوية عيانه، je sais pas pourquoi. Hello dear فازو، so as always from حسين داي. سالي، hello، hello you. اني ميتة بالجوع، اني ميتة بالجوع، ما حبيتش ناكل الماكلة تاع برا، هما كاع كلاو. كاين انسان واحد اللي بات ياكل هو رامي. اني ميتة بالجوع. طفي الضوء رامي تيمو. ان شاء الله جميع الامهات كيما انا، اللي تقعدي يخدموا واش يخدموا البنات، بصح toujours تقعدي تدوري موراهم، يخدموا واش يخدموا البنات. Soyez gentils. Faut pas être mal élevé, ma chérie. Hein. Pourquoi tu es mal élevée comme ça? Il y a là beaucoup de partage. اختي اختي ما كانش عاجبني حالتي يا اختي، يا اختي قلت كي نطلع عليهم نعاود كلش هكذا اختي ونعاودو. دوكا انا غسل شعري بالشامبوان تاعي alors باش نعاود نولي نشعل. اغضبني، how are you؟ ما يحلاش ال live بلا بيكم، نحس بلي درت حاجة مليحة. Bon، دارت باذنجان، دارت باذنجان خلطتها général، والله العظيم غير خلطتها. تحب تنوع، تحب طيب، تحب طيب. هاو المرأة لازم تطيح في راجل فحشوش. من جميع طفله، من جميع طفله، من جميع طفله تربات في العز في دار والديها، ان شاء الله ربي ما يغبنهاش ويطيحها فاميليا ولا راجل ميت بالهم. انا هذا اكبر شيء عندي une forte bronchite. الطبيب عطاني هذاك ال sirop وعطاني توصل ليها شوية pharmacien دار لي طبيب تكمل هكذا لازمني les antibiotiques. لو كان نكمل هكذا يلزمني les antibiotiques، ما نكذبش عليكم. لا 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 trop fatiguée والله. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي كل وحده طيحها ربي في واحد على حساب قلبها ان شاء الله. Bien sûr على حساب قلبها تانيكا، لا طيحها في واحد مندوب وكاع عارفي قلبها باللي مندوب، ماشي دوكا وحده مندوبه تروح تلقى العز. Non، لا غير دارت واحد الكاطو هذا نظن نقولها ديريه للبنات الصغار باش يولوا يديروه. دارت له واحد الوسم، واحد ال glaçage من فوق كاريتي فيه واحد البنه. À chaque fois دارتو لكم خطره live ودائما توعدكم ديروا اختي، بصح انا وبنتي لاشينا في ما فهمناش، لاشينا في les recettes، je sais pas pourquoi، parce que شفنا الناس دوكا ما ولاوش يتبعوا المحتوى، ولاو يحبوا الحكايات و les films. مش question لاشينا parce que دوكا الواحد شفنا باللي المحتوى تاع المقالي وداير حاله، وانا والله غير j'ai pas le temps ندير المحتوى تاع المقالي، ما نحبوش. ما نقدرش ندير طياب مقلة تاع خفيف ظريف. طيبت شطيط حجاج. معكم نص ساعه، نقول لكم bye bye. واش حبالك حبيبه؟ ولا غير سؤال عليك عمري. انا نقول لكم اني هنا و toujours à jour معاكم، à jour معاكم بربي ان شاء الله، à jour معاكم. زدات الخبيبز مليح كي تدخلي الدار تلقاي الطفلة مريقليت لك الدنيا، الحمد لله لقيت الدار تشعل. والله يا البنات غير راني ننفس بالسيف والله. او الشربه فريك نموت عليها. راني حاسه كيما قلت la pharmacie، راني حاسه عندي هنا عندي un blocage. دارت شطيط حجاج عمري، دارت شطيط حجاج. هادو des cuisses انا البارح شريت une boîte، قلت كي نكمل الحفافه بكري نجي نفتح معكم live طياب. سبقتني ولولو كنت تعرفوها ماشي تاع les lives بزاف، كنت حنديرهم marinés وكنت حابة ندير معاهم الروز، وكنت ندير معاهم هذيك la salade turque هذيك تاع يا ربي بالخيار واللبنه واسمو بالنعناع. كنت حابة vraiment ناكل هذاك الروز بهذاك اللبنة مع اللحم مع الخيار. عفستها لي n'empêche que جيت ميته مزية مزية مزية، وكلتهم في الدار. parce que لو كان خرجت الصباح وقلت لها ما طيبيش حتى نجي انا، لو كانت تهردت هي كي ناضت الصباح طيبت. حنونتي انا والله ما قدرت نصوم حق الله، غير بت اليوم بت كارثة الحمد لله. يسمى نض الصباح ربي direct عند la pharmacie، plus اليوم الجمعة الخميس والله العظيم غير نوض direct عند واسم. شوفي ما كي نخرجها بالسيف لا نخرج السعله تاعي. راني لدوك راني شابه لك تشرب 4 خطرات، لدوك راني شايفه 4 خطرات ودوك نزيد نشرب زوج. انا نقول هو اللي راح يسلكني. ديروا لنا ال maximum de partage pour le live، تقدروا لا حبيتو، شني ما شافتوش دوك تشوفوا من بعد. والله كي فازوا تخبيتي فازوا، راكي فازوا ياك غير الخير. راني الحمد لله عمري. مش معناتها واحد يغيب يومين يسمى كاش ما كاين، غير اللي يخمم هكذا غير اللي يكون vraiment ظالمك ويعرفها وداير لك حاجة ويقول لك انا طيحناها ما تزيدش تبان. ما عندي حتى حاجة في حياتي اللي قدرت تحبسني. حنا تعودنا les lives، وريت لكم 2015 مازال les lives من 2015. بزاف عيانه بزاف مريضه. وعباكم البارح بركة دوشت وخرجت هكذاك وقاعدة نهضر في التليفون. انتي سببي يا نزيهة. كيفاش حتى اسمه؟ parce que حطيتيه فوق الطابله في غير لمية، parce que حطيتيه في الطابله في الانجاب. ها جيت نهبط الكرسي لونا. ما هبط الكرسي طار من الكرسي. انتي تحطيه فوق الطابله في الكرسي يعني ينشاف quand même. ما شفتوش، دخلت من الباب لقيته فوق الطابله في الكرسي ما شفتوش. انتي طبسي كيما هذا راني نقطع. كانوا ما جبتي لي من تونس معلقين كانوا يهبلوا. قلت لك جيبي، قلت لي ما كاش بلاصة. لا غير نسيتها. هاي تتباع في سانس تيسكو. دوك نروح نجيب لكم تيسكو. انا من عند الحفافه نعاود نولي لايسلند. en face الحفافه en face ايسلند. يعني غريبنا كنت تناقشوا واش قالت هادي. Vraiment femme de classe نموت عليك. Oui, une italienne, c'est pour ça. Non, non, une italienne, c'est pour ça. Non, non, حنونتي زيبوش, moi je suis une Algérienne. Ma soeur Zébouche, moi je suis une Algérienne و très fière. Je suis algérienne حرة. ما كانش وحدة تحب بلادها كيما أنا. سقسيني علاش. الحمد لله. كبرت في العز وكبرت لاباس بيا. و par rapport للناس اللي يدوروا في ال social media. Je parle pas des gens اللي الحمد لله لاله تنسى وحاكمين ديورهم وقاعدين وصفتهم متابعين. لان المتابعين الحرات راح يفهموا كلامي. Je suis une femme de classe ونص و je suis pure algérienne. Je suis pas hypocrite, je suis pas double face. عمري ما استعملت ال social media باش نوصل به لشي. ديرونا partage لهاد le live parce que كاين من داك نقول كلام وما نحبش نكثر فيه. بلادي نموت عليها، بلادي ما سحقيتش تمد لي بزاف parce que الحمد لله مدت لي، كبرت فيها وترعرعت فيها وحياتي كاع. وانا نقول لكم لاباس باش ما ناخذوش اسم تاع في ال social media. ال social media راكو تحرتوا، راكو ديروا، بصح الله غالب، المشاهد toujours يشبه هذا بهذا، مع malgré الشرقي مع الغربي. انا مخيرة هنا بنت فاميليا، ما تتمناش تكون في الوضع اللي من داك نكون فيه انا. يقولوا لي فازو chapeau parce que المخيره بنت فاميليا تاع الصح ما تتخيلش روحها تكون في الموقف والعفايس اللي مريت بهم انا. الحمد لله كنت من 2012 ن exister، مخير في الشيفان في الجزائر وصحاب الطبخ يعرفوني. كاين بديت قبلهم، مليح، كاين بديت قبلهم ووصلوا للشي اللي راهم حابينه. بصح انا الشي هما اللي حابينه كان اخر همي، ونرجع ونعاودها لكم بلي الشي اللي كانوا يحبوهم اصحاب المحتوى انا اخر همي، فهمتوا؟ je t'aime فازو. راكي لي قلبي، راكي حتى تما بردتي لي قلبي. عمري انا نبرد القلب. شوفي نضل نقول لكم وحده اللي تحب، كاين ناس بزاف استغلوا طلعوا les pages تاعهم vis-à-vis الناس اللي ما يحبونيش، داروا اسم بيا. بصح انا نوجهني كلمة للناس صحاب النساء بالطبع، نقول لك انت تقولي لي بردتي لي قلبي parce que راكي مخبيه مور l'écran، ماذا بك توصلي كلمة بصح ما تقدريش، ماذا بك وحده توصلها في بلاصتك. بصح كاين نساء بزاف تقول لك فلانه تبرد لي قلبي فيك. دوكا قبل ما نبدا ال live جداتي وين راكي جناتي وتاكلي الراجل والعفن، معليش des fois تقولي في حياتي الشخصية ما استحيل نقدر نسمع كلام. نعطي لكم نداء الاخر، كلامكم اللي تكتبوه les commentaires اخر همي. شعره من هاد الشعر قطعته الحفافه اليوم، قطعت هاك. بصح وحده من المتمردات ولا صحاب الفشل ما يزغدوا شعره من هاد الشعر. كلامكم اخر همي، اهضروا حتى الغدوه. ولي راكو تحسوها بلي تبرد لكم في قلبكم، بردي انتي ومن بعد بردي قلب الناس. بردي انتي ومن بعد قلبي بردي قلب ناس واحد اخرين. هذه لازم ننسى la classe، ننسى بالطبع بنات العز. لازم تعرفوا مستحيل مرة تبرد لك قلبك في مرة. نقول لك علاش، هاو تبرد هي، كي تبرد هي تقدر تبردك. هذا ما كان نقولوا لا نقولوا ناكل بردت وسود لها حليسها. بالك وتجيكم في بالكم فازو ما ت exister ش حتى ربي يدي امانته. يا اختي كنت نتقلش براك اختي، ريحنا شوية fin du mois اختي، fin du mois. وهذوك اللي بردوا لكم قلبكم وحسيتهم بردوا لكم قلبكم هما بوساو ملاح، بوسيتي مليح وضربتي دو les lives مليح، بصح بوسيتيني معاك. يعني انت كيما كان fin du mois خير عليك كان خير عليا. ما خممتيلاش بلي كل ما تحطوني مع الحوتاله. ال montant يطلع. خلوني في نيتي، خلوني ندور ب 3000، خلوني نطيح في الناس ال positif، خلو بنات فاميليا يعاودوا يولوا لعندي، parce que يجوني les mémoires تاع عامين 3 سنين، نلقى غير الكلام المعسل. les lives تاعي كانوا عندي غير بنات الفاميليا. ربي راح يظهر الحق. بدات نزيهه، les saveurs de نزيهه، وكاين اللي حيكملوا. دعوة المظلوم راح تكون مجابة بإذن الله عليا وعليكم إن شاء الله. دعوة المظلوم راح تكون مستجابة، راح تدوني مثل حياتكم كاع. حق هاد النعمة عمري ما دنيت الوحدة. ماما. ما يتقبلونيش، مش la faute تاعي. ماما. خافوا ماما. على محتواهم. ماما. بصح لو كان خفتي على محتواك، ماما. كان كنتي sûre من محتواك، عمرك ما تمرة تخلعك. Mommy, Nana wants this. فهمتوا؟ العمر والكبده. انا ماذا بيا يرجعوا لي مهتماتي، اما parce que هديه فازوا. وكي نبدا نقصر ونضحك ونلعب ودك، دوكا راني مريضه شويه، كي نبدا هادي وكاع هاو باش نضحكوا. الفيسبوك هذا رافد العز ورافد الدز، ومن داك مسكينه وحده تربات الدز تحب تتعلم العز. فهمتوها ولا نعاودوها؟ فيسبوك هذا مخلط، ما نقدروش نهضروا مع البنات المربي غير مع النساء المربيات. des fois نساء ماشي مربيات، هم البيئة اللي تربوا فيها. خدمتنا حنا نعاونوهم. وحده مسكينه تقول لك مش بايدي تربيت هكذا، تربيت في وسط عائلة هكذا، وتربيت في حومه هكذا، وتربيت مع ناس هكذا، تربيت بالعنف، تربيت بهادي، تربيت. مش عيب تجي لعندي ونهضر بلغتك، بصح ما تزيديش فيها اختي. نحنا هذوك اصحاب ما نقدروش عليهم، همنا يتلفوها لي اختي الالفاظ تاعهم يا اختي impossible. يعني كلام شفته في تكتب في حياتي ما تصادفتو. عمري وين راكي؟ راني في داري، عمري في داري حياتي اختي. مازال لي هنا ندور، مازال الحزن قتلني على واش صاري في بلادي، ما قدرتش نتحرك اختي. نروح لكاش بلاد ونخلي بلادي تتحرق ومن بعد نشبع الكلام كيما العام اللي فات اختي. انا العام اللي فات رحت وما على باليش واش صاري، صباح وعشية وندير لكم live في البحر، وزوج تاع الصباح live ب 5000 6000 نطيب في الكوزينة في اسبانيا. ولعوها عليا جدكم، ولعوها عليا. ما تحبش هاني قاعدة اختي حتى نهار يولوا بلاد بلادي يفاكانسيو ويكونوا لا راح عليهم، لا راح حتى يقولوا لي فازوا البرودة راهي في الجزائر اختي. كي يقولوا لي بنات بلادي بلي البرودة راهي في الجزائر اختي نروح كاش بلاد. دوكا ابدا كل خطره راني نتعلم. انا نروح والدنيا نايضه في الجزائر، انت مريضه اختي jamais. شكون هادي اللي راهي تحوس تولي؟ الله يعطيك الرضا اختي. صفحة ب1,400,000 abonnés، محبوبه اختي، والدعس على راسك يا ماريا. ماريا ماريا دوك يعاقبني الفيسبوك. ماريا ما انت مريضه اختي، محبوبه 100%. حق هذه النعمة. غير التليفون ملي دخل دوكاتيك التليفون ما حبش من عند الحفافه انخلعت هي، نحط لها la couleur من نجيب لي دير في la couleur وانا في التليفون. من قالت لي فازو ديري في بالك كاين ناس بزاف يتبعوك وما تعرفيهمش. قالت لي كاين ريصان كبار بزاف يتبعوك يا جدك. تحياتي للناس USA، تحياتي نجوى. ونجوى والله اللي كانت معاك قسما عظما بالله غير نسيت اسمها، قالت لي قولي اسمي. ربي يحفظك كاني عليك اللي هضرت معاك اللي كنتي مع نجوى، اقسم بالله ما نتفكر اسمك. وتحياتي الناس USA، ربي يحفظكم ان شاء الله. نجي نزوركم. قالوا لي راغب علامة راح يغني في كاليفورنيا le mois de septembre ان شاء الله. راني نضرب دوره الامريكان غير على جال راغب علامه. بعثت له ديك الخطرة قلت له راغب we miss you وقتاش تجي لندن؟ تلي قلبي يا جدكم، وليت هكذا نطير هكذا. زدت رحت راغب على ما بعث لي يا جدكم، دار لي قلب. قلت له ميسي وقتاش تجي تغني في لندن؟ répond لي، دار لي قلب قريب من اختي، بصح ما répond اش، معناتها راهو جاي. اختي ماهوش جاي. Mama. Mama. اه. Are we going to the ball pit? ball pit دوكا. Yeah. Yeah, mommy. Yes, we are. الناس هي تضحك، لو كان ما يقول لي تجي غني في الطرق. Mama, somebody make this. لو كان يقول لا لولو دارتو. No. هو يو. No. Me and Nana make it so, but Nana didn't make me a shortcake. He didn't make it. عطيني ندوق. You make cake? No, me and Nana. You and Luna give me try. I gonna tell you if it's nice or no. Okay. راح يعطيني ندوق الكاطو اللي داروه هو ولولو. Good. Give me taste it. I told you. Nice. I love it. I know. It's sprinkles on it. خلاص خبيهم، بعد نشربهم مع الحليب. Mama, you know, I know you love Coke, so I love this drink. اشرب. I know it tastes sour, so it's gonna be good. Lemon orange. لازم نكمل هاد الروز parce que على بالي Mama, وكان can I drink it all? نخلي الطبسي هكذا على بالي بلي يترمى. Mama, do you buy me a paper where I draw a shark? Tomorrow we go together. Yeah, no. خلاص اليوم ما ديتكش معايا parce que كنت مشغولة، غدوة نخرجك. Mama, Kit Kat cereal. غدوة نديرك مع الزعكة كي معايا كي الزعكة. Kit Kat cereal is the best. Oh, that's so sour. It's your size. عم يطلعوا غير الاسامي ها comme d'hab. I don't care. حلو انت اللي تكون live روحي لعندها. واحد ما طلب لك قال لك تروحي عند فازو. كل وحده تدور في المستوى ديالها وما نهضروش ونعاودو. قلت لك الدنيا هذه مستويات، كل واحد يدور في ال milieu تاعو. حنا تعلمناها هذه في العاصمه، كي نشوفوا واحد يدور في العفن نقولوا له غاضني ال milieu اللي راك فيه. هذه كنا نقولوها نهار كان في عمري 16 سنه. في بالكم نقولوا غاضني ال milieu اللي راك فيه. يا اختي كل وحده وحده فاتحه live روحي سلمي عليها، ابعثي السلام. اختي هاتوا لي تليفون. الطبيب اليوم قال ليها ب rest. واش من rest يا اختي؟ ملي نط وانا نجبد اليوم. عيني يامي بانو. اعطوني التليفون الاخر نقرا به. حبكم نحب غير نروح نشوف في الدنيا تشحي. جيبي لي التليفون، روح جيب تليفون من عندها. خملت لي الدار كاع لولو مسكينه. بصح impossible نقدر نقعد هنا. شوفوا كيفاش الدنيا تقعد bien propre. عطيني فريتيها، قولي والله لازم نفروها اليوم. وين كيقعدوا اختي دوكا؟ Are you going? Are you going out, Nana? واش سميتيني نهضر؟ باش نخرج. وين رايحة؟ Nana, where are you going? هاي ما normal حمرا بزاف. حمرا يا ربي برك ما تحرقنيش بزاف. ما جبدتليش شتيها من الستوته تاع لونا. شراهم باباك؟ ما عجبونيش. شفتك في شفتو ما عجبتنيش كيفاش مشطت لي شعري اليوم الحفافه، parce que ضربت الهضرة غير في التليفون ورحت ليها من retard شوية. والله ما جبدتولي مليح. والله ما راني نقرا les commentaires. سنا نحل التليفون هنا. استغفر الله واتوب اليك يا رب العالمين. استغفر الله العلي العظيم. دوك نكمل هاد ال live ونطلع بيجاما ونتكسل. البنات تعيشوا ديروا لي maximum de partage. راني نشوفكم لا راكو ديروا partage. تلهيت معاك ونسيت البوراك يا اختي. شوفوا لو كان نكون مليحة غدمه وراسي يما العزيزة غير نصوم معاكم قدوة تاني كيصوموا. والله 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 غير راني مريضه. شوفوا كنت في حالة البارح في الليل ما قدرتش نرقد، mais الدواء اللي عطاوني اليوم ساعدني. جيت une forte bronchite incroyable. شحال نكره كي تكون هكذا direct سبيطار. mais الحمد لله. بصح كان نكمل هكذا تلهيت معاك ونسيت البوراكه وختي انا البوراك نوقف عليه كي اللاز. بصحتك فازو. دوك نروح نديماكي نغسل فمي. يا راكي زلة يسلمك اختي. شوف يلا ديروا ال partage خلي يشوفوا الزله اختي. شوفوا la coupe هادي بزاف راهي tendance البنات. شوفوا تهنيكم في الصيف. شوفوا كي ديروها. انا قلت لها ما تمسيهش بزاف على كل حال، قلت لها خليته خليه لي هاك. شوفي تغسلي شعرك في البحر ولا تروحوا لاي بلاصة. كاين اللهنه، كاين اللهنه. قالت لي are you sure؟ قلت لها yes. قطعي قطعي. قلت لها قطعي. ربي يرزقك الشفاء عمري اختي. والله البارح كنت مريضه ونكتب لكم في هذاك ال post وكاع. حكمت لي البارح نحط لكم غير في ال reels ما بوجيتش. تحممت وخرجت هكذا. بالك كنت تحمموا وتخرجوا. وحنا البارح كانت 100% تاع الشتاء. حق الله غير كانت 100% تاع الشتاء. خدمت شعري complet. ويقول لي راسي غدوه. شوفوا البنات قولوا لي اكو تشوفوه هنا دارت لي la couleur مليح ولا مازال يبان ال blond؟ انا وراسي يماكم اللي راهي vraiment تعرف اللي تعرف للشعر مليح، parce que غدوه نصبح عليها. شوفوا البنات قولوا لي est-ce que خدمتهولي مليح منا، est-ce que خدمتهولي مليح منا ولا غدوه نصبح عليها نزيد نربح خاتمه. انا شوفوا تحففتي ترجع لي شعري يولول، وكي نغسلو بالشامبوان تاعي Olaplex. نزيد نعلم من الاسامي تاع الشامبوان. هي الهجرسيات عندكم ما تعلمتي من عندي. Visée مانيش visée، vraiment visée. نزيد نعطي même اسم الشامبو حلابه فازو. خليه يروح ال live اختي، يروح ال live دوك نعاودو نجيبوهم بعد اختي. خليه يروح، حنا قعدوا حاربوني الدقيقة الاخرى، I don't care. دوكا اقتراح نقلبها تيك توك. هاني كتارة دوك بالك نكوبي منا نروح نسلم عليهم شوية في تيك توك يا اختي، يشوفوني look، يشوفوني هكذا بواسمو شارلونستون. هلا اهلا اولولو، سلام فازو عمري، راكو كاع مع الصيام بيع ما بلي ماكش دورو. زعما انت كي راكي تجبدي هاد الانسانة live، راهي live زعما à ce point مشهوره، يا وانتو واخده على بالك، نتوما واخده زعما كي تجبدي فيها هنا عندي في ال live. فتحت live اكي دايرتها à ce point مشهوره. وختي هاد الاسم راح يجي نهار تولوا عيب تذكروا اسمه، راح يولي تاريخ برك. زيدي كثري كثري، كي تقولي راح ال live زيدي كثري القلوبه، كثري عاودي ال message 1000 خطره اختي. انا فتحت معكم تقلاش برك، زيدي كثري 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 كثري، عاودي ال message وعاوديه. مساد شوشو، زيدي زيدي كثري. نزيهة يديتها ضحك، ربي يرزقك الشفاء. سلام فازو، لاباس جاتك شابه لاكم بصحتك يسلمك يا راكي زلة بصحتك. عاودي جبديه. Non ما نعاودش نجبدو، نعاود نغسلو. Oui اختي affaire غسيل، انا نعاود نغسل parce que نغسل ونغسل ب le shampoing تاعي الموف، فيه خدمات بزاف. نعاود نجبد والله ماني جابده. فازو شابه يسلمك. خاك شام يهبطوا في ال live، c'est incroyable. هاي العام خدامين اختي، انا نهار الصباح وكاع انا نتقلى. شوف شوف كش خدمتهم، درت بيديكور. اللي نط وانا نتقلش اختي. علاش قلت لكم انا كي ندير هكذا نديرها على حاجة عليها الكلام. تشهدي ديري بصح هادي عمرك هاد الصباع ما ديري به السوء، c'est grave. ما لازمش هاد الصباعتين ترجعوهم تاع هادو مخدومين للشهادة اختي. عباك هاد الصباع من كثرة ما ديري به السوء ما يعطيكش ربي النهار اللي تشهدي فيه. تحرم كيما يقولوا، غير تخرج روحك بلا ما تشهدي من غير شهادة. شفتوا الحفافه كي تستعملت les produits، هاي الحاجة الوحيدة اللي تقتلني هنا. هنا هادي هنا تقتلني. انا عمري ما نخرج من عند الحفافه تاعي ماشي فرحانة. شوفوا كيفاش ترجعوا لي، ما تشوفيش كاع الحريق. وكي نزيد نغسل بالشامبوان تاعي كارثة، parce que هي تستعمل L'Oréal normal. لا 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 my God، صحتك يسلمك عمري. عباكم ما نقدرش ننفس، هاي الحاجة اللي تقتلني النفس يا ربي. وغدوه نزيد البنات نزيد نشرب، ندير القارص وندير معاه العسل، القارص والعسل. كي ندير القارص والعسل نكون مليحة. لونا خرجي القطاط. لا لا اختي ما نحبش couleur bleu foncé، نحب le blanc. امشي. شوفوا كي مريومه مزيان مسكينه، tu me fais de la peine والله. I will get the boy. Mommy beat you up. I كرافل. put her away, Mommy. قرنفل، gingembre، citron. هذه هي اللي نديرها وزيد معاهم العسل. Oui نزيهة، merci. Que des saveurs. انتي كنتي تريدين الحصول على 100 انترنت من جوجل. هذه جبت لكم دعوة. حطي على ليكو شوية فازلين عندي، والله غير يبدلك تروح لك. والله غير صح، عندي la vaseline. قولي لي وين حطيتها، غير كيما شرات لي. والله غير واحد الخطرة ال coach قالت لي ديري الفازلين فازو، بصح والله يا اختي ما على بالي وين حطيت البواطه تاع la vaseline. C'est incroyable، ما على باليش وين حطيتها. Un grand problème، il faut prendre des antibiotiques. ولا غير عطاني طير واسمو ال pharmacie اليوم الخميس، وكنت ديت rendez-vous عند الحفافه، alors ما قدرتش نروح عند الطبيب، والطبيب هنا باش يتلاقى بك يلزم لك صافي، لازمني نروح les urgences باش ندي vraiment كي يقاوني. حطها، زيد تولي تتعض فمك كيما هما مع القطط. حطها حطها يا لونا. انا هاد القطط déjà اصلا مرض كبير، تعرفي يحكمها يبعبص وهو يعض فيه. I'm kissing her. I'm playing. كيفاش جايتكم l'image؟ Moi aussi, j'ai une forte allergie. Allergie, je marche avec la pompe à asthme. والله غير هذاك تيمو. T'as pris l'âge quand même, 40 ans, je parais l'âge de la fille. T'as pris l'âge quand même, 40 ans, je parais l'âge de ta fille. ما فهمتش حنونتي، لان دات نهار كاع وانتو تحوسوا على l'âge. ف راه عندكم l'âge. Ah ben oui, hein. بلا بيكم يحج، بصح لا أرد أرد لينت. Stop, stop, stop. Stop. Mama, Mama, are we going out together? No, tomorrow. I want to go. Tomorrow, I said. You said going. Tomorrow is 8 o'clock now. It's not 8 o'clock. نانا is 8. انت you want to stay with لونا؟ مالا شبع، طماع، عن بالك تخرجك. اشبع، شبعت معاها دار، خسرت عليك، دارت معاك كاطو. اه يا ما les saveurs de l'Algérie. مسكينة ضحكاتك فيفي اللي انت طبخي لاج وقاعدك. مسكينة اختي، قولي والله غير ضحكاتك اختي، وما لقيتي وحدة في ال live تاع فاز وتبرد لك. Ma race est mieux que la race مودي et c'est pas possible مودي. ايا نحطك باش تضحكيهم شوية اختي، هاكي انا باش نعرفك بلي اخر همي اختي ضحكوا لها. وحده رايحة لها ال goût تاع الضحك اختي، قول لها تضحك لك اختي. Je suis là. انا بيقول عليا انا. والله ماني قادرة، وحق الله غير راني مريضة. الضحكة تاعي ما راهيش normal. انا حطيتها لك تبرد لك قلبك اختي، باش ما تكترش، باش ما تكترش، بصح باش تعرف بلي كلامها ما يوصلش، même pas يدخل في عينيا. خليها تضحكك شوية اختي. اغضباني، خدمي صبعك مليح. شوفي انا صبعي كيفاش خدمته. اغضباني، زيدي ديري هاك، زيدي. انتي صبعك مخدوم غير لهاد الشي. شوفي انا صبعي المش مخدوم. داروا على نزيهة يا وختي، داروا عليها الشيتا النصيرة كاع دخلوا. ماريا بيرغ خاتي طيب، هاي هاي مضرورة، أنا مضرورة. ماريا بيرغ غاتشي مسكينة، أنا لو كان ما نشوف موتو. هاي هيا beaucoup j'aime البنات، j'aime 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 جمجمونا. وين بصح بستي survêtement؟ دخلي لي هديه، ما نقدرش انا صدري ويوجع، دخليها. انا عم بالي هادو راح تنحيهم، انت زدتي خرجتيهم parce que صب عليهم الشتا البارح، ودوكا ندات عليه راح ينشفهم. لازم يدخلوا باش يواسوا. oh là là، واكي لابسه survêt، وين كي رايحة بعيد؟ واش من خرجه كي ضاربه survêtement؟ My friend, my friend. كل متى اشوفك يا باب الوصفات يريدني جوفي، انسى انسى الدنيا من زمان. أماني جي والله أز كلامك راح يأثر فيني. Merci ma chérie. يا ماني كي اليوم ان شاء الله بنتي تزوج، الله الله، وتولد بوبونه، كي تاخدو سيد الرجال، الله الله، يكونش عندها كاع الوقت هكذا تاع كي تولد يقولوا لي ماما ماما، نقول لهم يطلعوا ماما. هذوك يقولوا لهم ماني، هذوك يجوني الله الله على صغر. يا لولو ما تطوليش يا لولو باش تتزوجي، ما تطوليش باش تجيبي لي احفادي يا اختي نقلشهم. لا لا، هادي عجبتني خير. نضرب دارة شوية التيك توك ونعاود نولي. اما نعاودش نولي اليوم، نقول لكم بقى على خير، نتلاقاو ان شاء الله غدوه ان شاء الله. Alors تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة من لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى، والعظمة إلا لله. شكون ما كانت معكم؟ فازو. شكون فازو؟ les délices. نزيهة ما تنسايش ابعتي لي parce que نحن تيك توك، قولي لي done. Bye bye.